عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. هذه لا تخوازيام بارتي بور ليكسبليكاسيون دو ليس. كيف ما قلنا ليس هو واحد لو بورسونتاج كيتخاد من لو ريزولتا فيسكال باش كتعطيه لونتربريز ليطا. وهاد لو ريزولتا فيسكال اولا لا باز امبوزابل هي يعني ايغال لو ريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون موان لي روبور ديفيسيتير. في هاد لو فيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا اكثر على لي ريانتيغراسيون. لي ريانتيغراسيون كيف ما قلنا هما هادوك لي شارج كي نو سون با ديدكتيبل، يعني اللي غادي نزيدوهم باش يتانيلاو لينا من لو ريزولتا. في هاد لا فيديو غنتعرفوا على شنو هما الشروط اللي خصهم يكونوا في هاد لي شارج بور اتر ديدكتيبل، يعني باش يبقاو عندنا في لو ريزولتا، يعني باش ما نديروش ليهم لو بلس باش نانيليوهم، غادي يبقاو عندنا في لو ريزولتا. يعني الا ما كانوش فيهم هاد الشروط اللي غادي نقولوا راهم à réintégrer, يعني ne sont pas déductibles. Et on pose la question quand les charges sont déductibles, يعني وقتاش les charges de la société كيكونوا déductibles وما كنديروش ليهم la réintégration. غادي نتعرفوا على تقريبا كاع les charges اللي كديرهم l'entreprise pendant des exercices effectués. أول charge غادي نشوفوا les achats. Les achats sont déductibles s'ils sont dans l'intérêt de la société et ses activités et s'ils sont accompagnés par des pièces justificatives. C'est-à-dire pour être déductible خاص يكونوا فيهم هاد الشروط. اول شرط هو انهم خاصهم يكونوا à l'intérêt de la société et ses activités. يعني ملي دير لونتربريز واحد لاشا، هذيك لاشا ملي انا نشوفها نلقاها بلي هي à l'intérêt de la société و لاكتيفيتي اللي كدير هاد لا سوسيتي. ناخذ اكزامبل بحال مثلا الا قالوا لينا لونتربريز achète des fournitures pour le bureau de gérant de la société. يعني هاد لونتربريز شرات واحد لي فورنيتور على قبل البيرو ديال لو جيرون في لونتربريز. هادي ما عندهاش علاقه يعني مباشره مع لاكتيفيتي، ولكن راها عندها علاقه مع لا سوسيتي، حيت هادوك لي فورنيتور راهم داروا في لا سوسيتي. اولا مثلا يقولوا لنا اشيت دي ماتيير بروميير، يعني لونتربريز اشيت دي ماتيير بروميير pour effectuer ses activités. يعني هادوك les matières premières راه عندهم علاقة مع l'entreprise, c'est-à-dire sont déductibles. ولكن إلا قالوا لنا مثلا le gérant de l'entreprise achète une voiture pour sa femme، يعني هذاك لو جيرون ديال لونتربريز شرا واحد لا فواتور بور لا فام ديالو، وهذيك لا فام ما عندها حتى شي علاقه مع لونتربريز، يعني يعني ما كتيفيكتوي حتى طاش في لونتربريز، c'est-à-dire ما عندهاش كاع علاقه مع لا سوسيتي. دونك ا ريانتيغري، يعني هاد لاشا هادي نون ديدكتيبل، يعني خصنا نزيدوها باش تانولا. وثاني حاجه قالوا لنا خاصهم يكونوا اكومباني باغ دي بيس جوستيفيكاتيف، يعني حتى لو لقينا بلي هادوك لي زاشا راهم عندهم علاقه مع لونتربريز خاصهم ايضا يكونوا مرافقينهم دي بيس جوستيفيكاتيف ديالهم، يعني سوا دي فاكتور دي بون دو ليفريزون ضروري خاصهم يكونوا معاهم باش نتاكدوا بلي هذيك لاشا راها غيال، يعني راها بصح دارتها لونتربريز. اكزامبل مثلا كيقول لك لونتربريز اشيت دي فورنيتور او اشيت دي مارشانديز، ولكن مازال ما توصلاتش بلا فاكتور. قلنا مازال ما توصلاتش بلا فاكتور ديالها، يعني ملي جيت نقلب لقيت غير لاشا راها وصلتني ولكن ما عنديش لا فاكتور، c'est-à-dire هاد لاشا راه ما عنديش الحق ندخلها في لو ريزولتا. اولا مثلا درت واحد لاشا اللي عندها علاقه مع ليكزيرسيس الجاي، يعني درت واحد لاشا غادي وصلتني في هاد ليكزيرسيس، ولكن انا ما غنستعملها حتى ليكزيرسيس الجاي، اولا ما غادي نخلصها حتى ليكزيرسيس يعني اللي باقي انا ما وصلتش ليه، يعني باقا ما وصلتنيش لا فاكتور ديالها، c'est-à-dire à réintégrer. يعني ضروري هاد لي زاش اللي كندير خاص يكونوا معاهم دي بيس جوستيفيكاتيف ديالهم باش يكونوا ديدكتيبل.
pour les rémunérations. Les rémunérations هما les salaires donnés au personnel de l'entreprise. وكيفاش يكونوا هاد les rémunérations déductibles؟ اول حاجه s'ils sont donnés aux salariés de l'entreprise، يعني خاصهم يكونوا كيتعطاو les salariés ديال l'entreprise، les salariés qui effectuent des tâches à l'intérêt de l'entreprise. ناخذ exemple مثلا الا قالوا لنا لو جيرون كيعطي واحد 1000 درهم لسون فيس chaque mois، وهاد سون فيس ما عنده حتى شي علاقه مع لونتربريز، ما كيدير حتى شي طاش في لونتربريز بعيد عليها، c'est-à-dire هاد لا شارج هادي non déductible، c'est-à-dire un réintégré، حيتاش هاد لو سالير كيتعطى لواحد الشخص اللي ما عنده حتى شي علاقه مع لونتربريز، فقط هو ولد لو جيرون. ثاني حاجه ne provoque pas des exagérations، يعني ما خاصش يكونوا فيهم exagération. حنا عارفين لي بلافون ديال لي سالير راهم معروفين، يعني ملي كتشوف لو مونطون ما فيهش exagération يعني راه ديديكتيبل. ولكن مثلا ملي كتلقى مثلا واحد لادمينستراتور كيقول لك واحد لادمينستراتور كيتقاضى واحد الشهريه اللي هي كبيره، ما عرفش تقدر مثلا توصل 300,000 درهم او لا، راه كنعرف باللي فيها اكزاجيراسيون، يعني خاصنا ديك الساعات كتكون نون ديدكتيبل. ثالث حاجه سي سون دون لانتيري دو ليكزيرسيس ايتودي، يعني هادوك لي سالير ديال هذاك ليكزيرسيس ايتودي، ماشي بحال مثلا الا لقينا مثلا لقينا لونتربريز اولا لا ديريكسيون جينيرال ديال لونتربريز عطات واحد لافونس لواحد السالاري على قبل ليكزيرسيس الجاي، اولا عطات واحد السالير لواحد السالاري على شي حاجه دارها في ليكزيرسيس اللي فات، فما عندها علاقه مع ليكزيرسيس اللي حنا فيه، وهكا كتكون نون ديدكتيبل. بوغ لي كادو بوبليسيتير حتى هما كيتعتبروا دي شارج. هاد لي كادو بوبليسيتير هما دي كادو كيعطيوهم لي زونتربريز لي كليون ديالهم pour les fidéliser et pour faire des publicités لهاديك les produits ديالهم. هاد لي كادو عندهم دي كونديسيون باش انهم يكونوا ديدكتيبل. اول كونديسيون سي ne dépasse pas 100 درهم à l'unité، يعني ما خصش لونيتي ديباسي 100 درهم. يعني الا لقينا مثلا واحد لونتربريز عطات واحد 100 ستيلو و دي اجندا، يعني ستيلو اجندا لي كليون ديالها، هادوك 100 ستيلو عطاونا مثلا لو بري توتال ديالها. ملي غنشدو هذاك لو بري توتال ونقسموه على ديك 100 يونيتي، خاصنا نلقاو باللي كل يونيتي كدير 100 درهم، يعني باش انه يكون ديدكتيبل ما خصوش يديباسي 100 درهم. الا ديباسا 100 درهم فغيكون نون ديدكتيبل. وثاني حاجه سي بورت لو نون دو لا سوسيتي، يعني واخا يكون كيدير 100 درهم لونيتي، خاص ثاني حاجه يكون انه كيبورتي لو نون دو لا سوسيتي. يعني مني نلقاو لي ستيلو نلقاو لي زاجوندا اولا دي تابي اولا دي بارفان، يعني لي كادو اللي كيعطيو لي زونتربريز اون جينيرال خاصني نلقى فيهم لو نون ديال هذيك لونتربريز، يعني لو نون ولا لو نون ديال لا مارك ديالها، باش انهم يكونوا ديدكتيبل. يعني خص ضروري يتوفروا فيهم هاد لي دو كونديسيون. دابا غنشوفوا لي بوبليسيتي اي انتربريز باش تكبر فهي كدير دي بوبليسيتي، سواء كيكونوا في دي بانو دافيشاج، سواء كيكونوا في دي ماغازين، سواء يكونوا في باغ تيلي باغ الانترنت. هاد البوبليسيتي شنو هو الكونديسيون اللي خاصو يكون فيهم باش يكونوا ديدكتيبل؟ خاصهم يكونوا ان انتيغي دو لا سوسيتي، يعني لونتربريز دارت بوبليسيتي باش تشهر اولا باش دير شي حاجه في صالح هاد لونتربريز، يعني في صالح لونتربريز براسها. حيت دي فوا يقدروا يقولوا لنا مثلا لونتربريز دارت واحد البوبليسيتي باش تشهر مثلا واحد بتيت انتربريز يلاه باديه
باش تعاونها. هذيك بتيت اونتربريز تقدر تكون عندها مثلا شي علاقه مع هاد لونتربريز، داكشي علاش دارت ليها هاد البوبليسيتي. فديك الساعه كتكون نون ديدكتيبل، يعني ضروري هذاك البوبليسيتي خاص يكون الانتيغي ديال لونتربريز اللي حنا كنحسبوا ليها لو ريزولتا فيسكال ديالها. pour les charges sociales et les charges de personnel. هاد les charges sociales et les charges de personnel هي اي حاجه كتهم les employés de l'entreprise، يعني les salariés ديال l'entreprise. وكنعرفوا باللي كاع لي زونتربريز تقريبا كيعطيو امتيازات لي سالاريي ديالهم، ويقدروا يكونوا هاد الامتيازات اون ارجون او اون ناتور. اون ارجون بحال مثلا دي كريدي، دي بريم، التامينات اللي كيعطيوهم، اون ناتور يقدروا مثلا تكون دي زابارتمون، حيت اكثريه ديال لي زونتربريز كيعطيو دي زابارتمون لي سالاريي ديالهم. كيكونوا ديديكتيبل s'ils sont accordés aux employés de la société، يعني خاص غيكونوا ديديكتيبل الا كانوا كيتعطاو لي سالاريي ديال لونتربريز، يعني دي بيرسونيل كي effectuent des tâches à l'intérêt de l'entreprise. مثلا الا قالوا لينا هذاك مثلا لو جيرون، لو فيس دو جيرون كتعطى ليه واحد الشهريه ديال 1000 درهم، وهاد لو فيس دو جيرون ما عندوش شي علاقه مع لونتربريز، يعني il n'effectue aucun tâche à l'intérêt de l'entreprise، يعني غادي تكون نون ديدكتيبل. من بين لي شارج عندنا ايضا لي دون. لي دون هما الهبات. لي زونتربريز اون جينيرال ملي كيوصلوا لواحد الرياليزاسيون دي شيفر دافير كبار كيوليو يعطيو هبات، وهاد الهبات عندهم شروط باش يكونوا ديدكتيبل. اول شرط خاصهم يكونوا اكوردي aux organismes cités dans l'article 10 du CGI. هاد لي زورغانيزم هما دي اسوسياسيون، يعني لا قلبنا لارتيكل 10 دو CGI سيتادير كود جينيرال دي زامبو، الا شفنا هاد لارتيكل غادي نلقاو اون جينيرال دي اسوسياسيون لي ا لانتيري جينيرال، يعني كيقدموا خدمات عامه بحال اي حاجه عندها علاقه مع لا كولتور، مع لاغ، مع ليديكاسيون، يعني اون جينيرال غتلقاو هاد لي زورغانيزم. وإلا بغيتو تطلعوا عليه راه موجود، يعني بحثوا عليه راه غادي تلقاو هاد لارتيكل، وغادي تلقاو لي اسوسياسيون سيتيه دون لو كود جينيرال دي زامبو. يعني الا عطات لونتربريز دي دون لهاد لي زورغانيزم، فهذاك لو مونطون اللي عطاتهم شحال ما يكون، ما عندوش واحد البلافون، شحال ما يكون فهو ديدكتيبل. تاني كونديسيون sont accordés aux œuvres sociales d'une valeur maximale de 2 pour 1000 du chiffre d'affaires réalisé. يعني الا تعطاو هاد الهبات لي زوفر سوسيال هما الخدمات الاجتماعيه. هاد الخدمات الاجتماعيه كيكون عندهم علاقه مع الخدمات اللي كيتقدموا لي سالاريي ولي فامي ديالهم. فهاد لي زوفر سوسيال الا عطات لونتربريز هبه لهاد لي زوفر سوسيال، فهي عندها واحد البلافون، خاصها تعطيهم 2 في الألف من لو شيفر دافير رياليزي. الا لقينا بلي عطاتهم كتر من 2 في الألف، فاحنا كان كونطابيليزي، يعني كيكون ديدكتيبل غير داك لو مونطون اللي حد 2 في الألف، يعني داك لا ديفيرونس اللي بقات ما كتكونش ديدكتيبل، كتكون اغي انتغري. وإلا تعطات قل من 2 في الألف فكتكون ديدكتيبل، يعني هذاك لو بلافون ما خصناش نفوتوه، وإلا فتناه هذاك المونطون باش فتناه كيكون اغي انتغري. concernant les impôts et les taxes، يعني وقتاش كيكونوا الضرائب ولا les impôts et les taxes كيكونوا ديدكتيبل. كيكونوا ديدكتيبل s'ils sont à l'intérêt de l'activité de l'entreprise، يعني ملي كتكون عندهم علاقه مع لاكتيفيتي ديال لونتربريز، يعني دوك لي زامبو تخلصوا على لاكتيفيتي ديال لونتربريز. بحال مثلا لا تاكس بروفيسيونيل. لا تاكس بروفيسيونيل هي الضريبه المهنيه. لي ديغريفمون المعنى ديالهم هو ان بعض المرات لونتربريز كتعطي الضريبه للدوله، والدوله كترجع ليه هذيك الضريبه
يعني كتريكوبيري ديك الضريبه اللي خلصات. هاد لي ديغريفمون هما استثناء. الا كانوا هذاك الضريبه اللي خلصات لونتربريز للدوله عندها علاقه مع لاكتيفيتي وخدات من بعد ديغريفمون، فهذاك الديغريفمون غادي يكون ديديكتيبل. ولكن الا خلصات واحد الضريبه على شي حاجه ما عندهاش علاقه مع لاكتيفيتي ورجعات الديغريفمون، غادي يكون نون ديديكتيبل. يعني قد يكون ديديكتيبل وقد يكون نون ديديكتيبل. اي لي droits دو دوان، حنا عارفين لي droits دو دوان يعني هذاك الضرائب اللي كتخلصهم على الديوانه ملي كتكون سواء كتستورد اولا كتخرج السلعه ديالك باش تباع برا الدوله اللي كدير فيها لا برودكسيون. وكيكونوا نون ديدكتيبل بحال مثلا لي زاموند، لي ماجوراسيون، لي بيناليتي فيسكال، هادو كلهم تقريبا كيعنيو الضريبه على الضريبه. بحال مثلا الا كانت عندك واحد لامبو خاصك تخلصو ليطا وتعطلتي عليه، فانت كتخلص واحد البيناليتي فيسكال اولا كطرالك واحد الماجوراسيون. هادو كلهم نو سون با ديدكتيبل، يعني راه لقيناهم فغنديروا لهم لا ريانتيغراسيون. وعندنا ايضا لامبو سور لا سوسيتي، يعني الا لقينا ليس parmi les charges فهو كيكون non déductible. concernant les loyers يعني الكراء. طبعا الحال لونتربريز دي فوا كتوقف على الكراء، يعني كتحتاج تكري دي زاتوليي ولا دي زابارتمون. مثلا لونتربريز عندها بزاف ديال لي مارشانديز وما عندهاش فين تحطهم او سان دو لونتربريز، فهي كتحتاج مثلا تكري واحد لاتولي باش تحط فيه هادوك لي مارشانديز ديالها. اولا مثلا تحتاج دير واحد تكري مثلا واحد البيرو، هادوك كيتعتبروا دي لويي. اول حاجه باش يكونوا ديدكتيبل خاصهم يكونوا ان انتيغي دو لاكتيفيتي، يعني هذاك الكراء اللي غنكريو خاصو يكون عنده علاقه مع لاكتيفيتي ديال لونتربريز. ماشي بحال مثلا اللي يقولوا لينا لو جيرون كرا واحد لابارتمون لولدو مثلا حيت بعيد على المدينه اللي كيقرا فيها اولا، وهذاك ولدو ما عنده حتى شي علاقه مع لونتربريز، يعني غادي تكون نون ديدكتيبل، يعني خصها ضروري تكون ان انتيغي دو لونتربريز. ثاني حاجه خاصها تكون كونسيرنون هذاك ليكزيرسيس ايتوديي. بحال مثلا يقولوا لنا مثلا في لو كا هاد لونتربريز كرات واحد لابارتمون، ولكن هذيك لابارتمون دفعت عليها افونس في الاخر د العام، دفعت عليها افونس وهي ما غادي تستافد منها حتى ليكزيرسيس سويفون، يعني ما غادي نستافدوا من ديك لابارتمون اولا مثلا واحد لاتولي حتى ليكزيرسيس سويفون، يعني انا راه غير دفعت عليها هذاك لافونس وصافي، يعني باقي ما استفدتش منها، خاص يكون نستافد منها في هذاك ليكزيرسيس، وخاص ضروري يكون معها واحد البيس جوستيفيكاتيف ديال انني خلصتها اولا، ضروري خاصو يكون باش تكون ديدكتيبل. ثاني حاجه غنشوفوا هما لي فري دو ريباراسيون. لي فري دو ريباراسيون المعنى ديالهم هما دوك لي فري اللي كنديروهم باش نديرو اصلاحات سواء لي ماشين سواء لي زاتوليي ديالنا. هاد لي فري دو ريباراسيون خاصهم باش يكونوا ديدكتيبل، اول حاجه خاص يكون لو مونطون ديالهم ماشي كبير بزاف. علاش ما خصوش يكون كبير؟ ناخذ اكزامبل بحال مثلا لونتربريز عندها واحد لا ماشين، حنا كما كنعرفوا لي ماشين عندهم لا ديوري دو في ديالهم، يعني كاين دي ماشين اللي لا ديوري دو في ديالهم هما 5 سنين 10 سنين كل ماشين وكيفاش. كيقولوا لينا مثلا هاد لونتربريز بدلات يعني شونجات لو موتور ديال هذيك الماشين. الا شونجينا لو موتور ديال الماشين، اول حاجه لو موتور غادي يكون غالي بزاف، وثاني حاجه فانا كنزيد من لا ديوري دو في، يعني الا بدلت شي حاجه في ديك لا ماشين اللي غادي تكون كتبدل ليا لا ديوري دو في ديال هذيك لا ماشين، يعني كتزيد طول لا ديوري دو في ديالها، فهي ما كتكونش بحال ما كنعتبروهاش شارج، كتولي تعتبر بحال دي زيموبيليزاسيون، حيت هذاك لي موبيليزاسيون اللي عندنا اللي هو ماشين زدنا ليه في لا ديوري دو في ديالو، فما كتكونش ديدكتيبل، كتكون نون ديدكتيبل. يعني ضروري خاص يكون داك
داك الاصلاح يكون غير اصلاح باش انني بحال مثلا نبدل ليها غير دي بياس صغيورين اولا، ديك الساعات كيكون ديديكتيبل. اخر حاجه نشوفو هما لي فري داسيورونس. لي فري داسيورونس طبيعه الحال اي اونتربريز كدير لاسيورونس لي سالاريي ديالها اولا ليها هي، باش يكونوا هاد لي فري داسيورونس يكونوا ديديكتيبل خاصهم يكونوا كونسيرنون لي سالاريي. يعني هادوك لي زاسيورونس خاصهم يكونوا كيغطيو يعني المصلحه ديال لي سالاريي، ما خصهمش يكونوا في مصلحه لونتربريز اون جينيرال. الا كانوا في مصلحه يعني كنقولوا اسيرونس ديال لونتربريز لا كيكونوا نون ديديكتيبل. وهكا غادي نكونوا كملنا لا فيديو ديالنا كونسيرنون لي ريانتيغراسيون واللي هما اهم حاجه. وهكا مني تعرفنا على لي ريانتيغراسيون وقتاش كيكونوا ديديكتيبل، وهكا غادي نكونوا كملنا لا بارتي دي شارج، يعني وقتاش كيكونوا ديديكتيبل وقتاش كيكونوا نون ديديكتيبل. ودابا غادي تسهل علينا الحساب ديال لو ريزولطا فيسكال. ان شاء الله موعدنا في لا فيديو الجايه باش نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا لياس من هاد لو ريزولطا فيسكال. نتمنى ان الشرح ديالي يكون وصلكم وانكم تكونوا فهمتوه، وكنتمنى انكم تبارطاجيوه مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا.